إذا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نشوفوا exercice يعني après le cours اللي شفنا في les vidéos précédentes. إذا نشوفوا exercice اللي كيشمل peut-être كيشمل شي شوية كيشمل داكشي اللي شفنا في le cours في les exercices في les applications اللي شفنا في les vidéos اللي قريب من هاد la vidéo. اوكي إذا exercice soit f et g deux fonctions définies sur R étoile يعني f و g جوج ديال الدوال معرفين على R نجمة. R نجمة يعني R كاملة ما عدا الصفر R ما عدا زيرو يعني بار f de x égale ça g de x égale f de x égale الصيغة g de x شنو كتساوي؟ كتساوي هاد الصيغة في حالة إلا كانت x أكبر أو تساوي جوج وكتساوي هاد الصيغة في حالة إلا كانت x أصغر من جوج وفي نفس الوقت x différent de 0 x تكون كتخالف 0 يعني مثلا لو قلت لك حسب لي الجي ديال 5 فين تمشي تعوض الجي ديال 5 فين نمشيو نعوضو واش نعوضو هنا ولا نعوضو هنا اذا 5 كي دايره x هو 5 واش كبر من جوج ولا 5 صغر من جوج اذا 5 كبر من جوج نمشي نعوض في القانون لو قلت لك عوض دي صورات واحد فين نمشي نعوض الجي ديال واحد نمشي نعوض فوق ولا نعوض لتحت الجي ديال واحد فين عندي واحد واش كبر من جوج أو تساوي جوج يعني واحد واش كبر من جوج ولا تساوي ولا واحد صغر من جوج إذا واحد صغر من جوج إذا نمشي نعوض هنا الجي ديال واحد نمشي نعوض في الصيغة إلا قلت حسب لي صورة جوج صورة دو الجي ديال دو فين نمشي نعوض إذا واش دو أكبر أو تساوي دو ولا دو inférieur strictement de 2 إذا فين عندي أو تساوي دو إذا هنا إذا نمشي نعوض هنا إذا متفقين؟ اوكي بالنسبه للاف والجي راهم نون ديفيني فاش في زيرو حيت مجموعه التعريف ديالهم اللي قال لنا هي شكون سون ديفيني سور ار ايطوال اذا انا قلت لكم شنو عندي تما هذه سي اون فونكسيون وهذه سي اون فونكسيون جي سي اون فونكسيون ديفيني بار مورسو يعني ديفيني سور دوز انترفال ديفيني بهاد لا فورمول في حاله كانت اكس كبر من جوج او تساوي جوج وديفيني بهاد لا فونكسيون بهاد لا فورمول في حاله كانت اكس انفيريور ستريكتومون دو 2 et x différent de 0. Je peux la question l'oulania. Calculer f' de x. Pour tout x appartient à un étoile. Calculer de la mouchtaqa de f de x. Donc, أولاً, il a entendu f de x égale. F de x égale quoi? Égale x au carré moins 2x à la puissance 3 sur x. Quel que soit x appartient à un étoile. نحسبوا دانا مشتقة f' de x. إذا quel que soit x appartient à l'étoile, f' de x égale. C'est quoi f' de x? Alors il y a f كل عندي la prime. إذا f كل x au carré moins 2x à la puissance 3 sur x prime. إيكال إذا شنو هي القاعدة؟ هنا خاصك تشوف بعينيك مزيان شنو هي القاعدة اللي غادي نستعمل أول قاعدة بعد كالتالية الانتباه ديالها هي الكسر عندي شي حاجة نقسم على شي حاجة عندي بسط ومقام شكون هو البسط؟ البسط هو إكس أس 2 ناقص جوج إكس على الكل أس 3 هذا كله بسط كله كنعتبرو بسط شكون هو المقام؟ المقام هو إكس إذا عندي بسط على مقام بسط على مقام إذا نطبقوا عليها القاعدة ديال بي على في البسط على المقام اشتقاق يعني هو البسط بريم نضربه في المقام ناقص البسط نضربه في المقام بريم مقسوم على المقام أس 2 أنا قلتها لكم بالعربية طبقوا القاعدة ديال بي على في بي على في إذا شنو هي بي على في بريم هي بي بريم مضروبة في ناقص بي مضروبة في بريم مقسومة على في أس 2 نطبقوا هاد القاعدة يلا نطبقوا على هنا إذا شنو غادي تعطيني شكون هو البسط هو إكس أس 2 ناقص جوج إكس على بويسونس 3 بريم مضروب هذا هو البسط درت ليه بريم مضروبة في المقام في إكس ناقص دابا البسط x أس 2 ناقص جوج x على بويسونس 3 فوا هذا البسط كتبتو
فوا المقام بريم، المقام بريم مقسوم على المقام أس 2، مقسوم على إكس أس 2. سا مارش. طبقنا القاعدة كوم يلفو، طبقنا هذيك القاعدة، هذه لا ريغل. غير طبقت في هاد البلاصة هادي. دابا شنو غادي نمشي ندير؟ غنمشي نشوف هادوك اللي فيهم بريم نخدمو بوحدهم. شكون هما الأشياء اللي فيها بريم؟ كاينة هادي وكاينة هادي. شوفوا هادي ديال الولاد. إذا قلنا إكس أس 2 ناقص جوج إكس على بويسونس 3 بريم. هادي كي كتكتب عاوتاني، شوف لا ريغل، ديما قلب على لا ريغل اللي باغي تستعمل. هادي كتكتب على شكل بويسونس، شي حاجة أس، شي حاجة أس. كي كنديرو لها شي حاجة أس، إذا فوالا أو أس أن. أو راهي شي حاجة بدلالة إكس، أو في هادو شي حاجة بدلالة إكس، شي حاجة بدلالة إكس أس أن. أو ماشي ستار، أو دو إكس، صافي أنا ما فيا ما كتبت تما أو دو إكس. أو هي شي حاجة بدلالة إكس، شي صيغة بدلالة إكس. أس أن اش كتساوي؟ كنزل هداك أن مضروبة في هاد أو ديال بريم مضروبة في هاد أو أس الأس كينزل بواحد، أن ناقص واحد. هادي هي القاعدة، اون غاية هي غادي نستعملو في هاد البلاصة هادي. إذا شنو كتساوي؟ الأس كينزل، إذا 3 فوا هادي بريم إكس أس 2 ناقص 3 إكس بريم فوا هادي نفسها إكس أس 2 ناقص 3 إكس. الأس كيتراجع بواحد، 3 ناقص واحد اللي هي جوج. ها القاعدة طبقتها حتى هي براسها باش بغيت نحسبها خرجت لي شي حاجة فيها بريم. نرجع تحت منها ونخدمها سيباريمون. دونك أون شنو هي الحاجة فيها بهاد إكس أس 2 ناقص 3 إكس بريم إيكال. ولكن هادي ساهلة، يلاه ما فيها لا أس، ما فيها كسر، ما فيها ضرب، ما فيها حتى شي حاجة. إذا غادي نصاوب كل جزء بوحديتو. إذا إكس أس 2 بريم ناقص 3 إكس بريم. إكس أس 2 بريم، الأس كينزل والأس كيتناقص بواحد، إذا جوج ها هو الأس نزل، إكس أس جوج ناقص واحد اللي هي واحد، ناقص 3 إكس بريم ناقص 3 إكس بريم، الشقاق ديال 3 إكس هو 3. إذا اللي كتساوي فينالمون إكس أس واحد هي إكس، إذا جوج إكس ناقص 3. إذا هادي بريم ديالها الشقاق ديال الكوبل. أنا مشيت خدمتو سيباريمون بحال اللي كنوجد. دابا نرجع نكمل هادي. ألوغ هادي نيت نعاود نكتبها باش نعرف راسي راني هي اللي خدام عليها. إذا شنو كتساوي؟ هادي شنو كتساوي؟ 3 مضروبة هادي بريم، أنا حسبتها سيباريمون هي بين قوسين 2 إكس ناقص 3 نعوض بها، مضروبة في هادي إكس أس 2 ناقص 3 إكس أس. دابا عاد خدمت هادي، عاد كملت صافي. دابا هادي ها هي مخدومة. شكون اللي مازال كاينه بريم هنا؟ نكمل. كاينه إكس بريم إيكوا إكس بريم. هادي ساهلة، هادي معلومة نديروها. إكس هي واحد إكس. شنو الشقيق ديال واحد إكس؟ هو واحد. فوالا وصلت كلشي. هاهي اف بريم دو إكس هي هادي خدمتها سيباريمون، عطاتني هادي كاملة، وهادي كذلك خدمتها سيباريمون عطاتني واحد. واش ممكن نمشي نغومبلاسيه؟ نغومبلاسي اف بريم هادي راه هي اف بريم دو إكس. واش ممكن نمشي نغومبلاسي اف بريم دو إكس؟ وي. انسي اف بريم دو إكس إيكال إذا غنغومبلاسي هادي هي شكون؟ هي هي 3 مضروبة جوج إكس ناقص 3 إكس أس 2 ناقص 3 إكس أس 2. عاد عندي مضروب في إكس ناقص إكس أس 2
ناقص جوج إكس أس ثلاثة مضروبة في إكس بريم، هي إكس بريم هي واحد مقسومة على إكس أو كار. صافي نخليها هكا، علاش نخليها هكا؟ نزيد نسامبليفي، نزيد نبسطها ما أمكن. إذا ناخدو دانو باش نمسح شوية السبورة ونكتب شوية فوق من أحسن، تسمى نبقاو جالسين تحت. إذا نستمرو بقى لنا التبسيط ديال أبخنديوي صافي، ما بقى فيها ما يتحسب، مكايناش شي بريم نحسبوها، بقالنا غير نبسطو. إذا نشوفو كيفاش نبسطوها. إذا فوالا، إذا يلا إذا نمسحو شوية السبورة الفوق. إذا ناخدو دي نوت كيف ما كنقول لكم دائما، خذوا دي نوت صافي، خذوا دي نوت قبل ما نبدا. إذا دابا حنا في التبسيط ديال اف بريم دو إكس. إذا فوالا إذا اف بريم دو إكس نرجع نكمل. ألوغ إذا اف بريم دو إكس إيكال، إذا نشوفو هنا عندي 3 مضروبة في هذه مضروبة في هذه مضروبة في هذه ناقص هذه مضروبة في 1، بعدها هذه مضروبة في 1 هي نفسها، هذه أول شيء. وهنا 3 ضرب تبادلي، نقدر ندير 3 إكس عاد مضروبة، إذا 3 إكس مضروبة جوج إكس ناقص 3 مضروبة إكس أس 2 ناقص 3 إكس أس 2. عاد عندي ناقص، هنا الضرب التبادلي ممكن ندير 3 مضروبة في إكس، 5 في 4 راه هي 4 في 5 بحال الضرب التبادلي، لا كوميتاتيفيتي ديال لو برودوي تبادلية. إذا ناقص شي حاجة مضروبة في واحد هي نفسها، نخليها بين قوسين. إذا إكس أس 2 ناقص جوج إكس الكل أس 3 مقسوم على إكس أس 2. هنا كيف ما كنقول لكم دابا المشتقة غنحتاج ندرس الإشارة ديالها من بعد، هادشي علاش ما نشرش. الحاجة اللي كتكون سهلة في الدراسة الإشارة ديالها هي تخليها معملة، ديما تكون عندكم ميول للتعميل ماشي للنشر، ما ننشرش، ماشي نقول زعما 3 إكس مضروبة في 2 إكس 3 إكس مضروبة في 3 ونلي خرج عاوتاني نشرو في هذا وعاوتاني حتى هذا نشرو، لا ديما اف بريم ديما حاول تعملها، ما تحاولش تنشرها، عملها، أنا كنقولها. إذا يلا نحاول نعملو. شنو هي الحاجة اللي كاينة هنا؟ هذا كله تاع واحد، هذا كله حاجة وحدة مرتبط بالضرب، وهذا كله حاجة وحدة. شنو هي العنصر المشترك ما بين هذا وهذا؟ كاينه اكس أس 2 ناقص 3 اكس أس 2، وهذا بحال عندك اكس أس 2 ناقص هنا شحال 2 اكس ولا 3 اكس؟ 3 اكس هنا، فوالا هنا 3 اكس، هذه 3. فين كان عندي هذا، كان عندي البسط. لا شوف إذا فين عندي خطأ، عندي خطأ هنا كنضم هنا. اكس أس 2 ناقص 2 اكس، اكس أس 2 ناقص 2 اكس مضروب في اكس أس 2 ناقص 2 اكس. الوغ سي بيان مازال كتبنا في السبورة. إذا هذه نمشي نخدمها بوحدها، أي اكس أس 2 ناقص 2 اكس. كذلك هنا اكس أس 2 ناقص 2 اكس. هنا كذلك، هنا الشغف ديال اكس أس 2 هي 2 اكس، الشغف ديال ناقص 2 اكس هي ناقص 2. إذا 2 اكس ناقص 2، إذا هنا 2 اكس ناقص 2. فوالا. إذا شحال تعطيني فينالمون باش نمشي نعوضنا اكس أس 2 ناقص 2 اكس. إذا هنا فين كان عندي هذا الخطأ، بلاصة 3 داير 2 هنا. إذا ناقص 3 مضروبة في 2 اكس ناقص 2، هي 2 اكس ناقص 2. هنا اكس أس 2 ناقص 2 اكس. صا مارش. اوكي. إذا دابا حنا نمشي نعوضو هذيك 3 في 2 اكس ناقص 2 سين صا مارش دابا. إذا 3 اكس 2 اكس ناقص 2. كذلك هنا 2 اكس ناقص 2 اكس أس 2 ناقص 2 اكس. هنا كذلك اكس أس 2 ناقص 2 اكس، حيت الدالة فيها اكس أس 2 ناقص 2 اكس. ما عرفتش كيفاش وقع هذا، سي با كاف، لا ميثود هي هي. اوكي، لا ميثود هي هي. إذا نحاولوا نعملوا اف بريم دو اكس. شنو هي الحاجة اللي كاينة هنا وكاينة هنا؟ إذا هنا عندي اكس أس 2 ناقص 2 اكس أس 2، وهنا عندي اكس أس 2 ناقص 2 اكس أس 3. هاد أس 3 راه هي بحال اكس أس 2 ناقص 2 اكس أس 2 مضروبة في اكس أس 2 ناقص 2 اكس. بحال كتفكك هذاك الأس، هاد الأس 5 أس 3 راه هي 5 أس 2 مضروبة في 5 أس 1. 5 أس 1 هي 5،
إلا باش نبين لكم بأن راه 2 زائد 1 راه هي شكون؟ هي 3 اللي عندي هنا. اوكي، اذا انت هذا شنو الموضوع؟ اكس اس 2 ناقص 2 اكس اس 3 راه هي اكس اس 2 ناقص 2 اكس اس 2 ومضروبه في اكس اس 2 ناقص 2 اكس اس 1 باش يبان لي العامل المشترك. شكون هو العامل المشترك؟ العامل المشترك هو اكس اس 2 ناقص 2 اكس اس 2. شنو بقات من هنا؟ بقات 3 اكس مضروبه في 2 اكس ناقص 2 اكس، 3 اكس مضروبه في 2 اكس ناقص 2 بقات هذا ناقص. شنو بقات من هذا؟ بقات منه اكس اس 2 ناقص 2 اكس وحده. اذا اكس اس 2 ناقص 2 اكس هي اللي بقات لي من هذا الكاع. نتمنى تكونوا فهمتوا هنا القضيه ديال التعميم. نقسم على اكس اس 2 هكا كيبان لي هذا الشيء اللي اونتر كروشي نقد نبسطو. اذا تبقى لي اكس اس 2 ناقص 2 اكس اس 2 قوس كبير. حيت دابا غادي نحيد الاقواس نبسط هادشي اللي كاين داخل، حيت صافي حنا عملنا ولات عندي شي حاجه مضروبه في هادشي هذا. نبسطو هذاك الشيء الترم الثاني. اذا 3 اكس 2 اكس هي 6 اكس اس 2. 3 اكس ناقص 2 هي ناقص 6 اكس ناقص هنا يدخل ناقص اكس اس 2 زائد 2 اكس نقسم على اكس اس 2. فوالا سا مارش. نزيدو نمسحو شي شويه في السبوره. حنا هادشي كله غير في التبسيط، مازال انا في التبسيط. اوكي، اذا نمسح شويه. اذا ناخذ دي نوت اشاك فوا باش نعاودو التمرين. اذا ايكال، اذا اكس اس 2 ناقص 2 اكس اس 2 عامل 6 اكس اس 2 ناقص اكس اس 2 هي 5 اكس اس 2 ناقص 6 اكس زائد 2 اكس هي ناقص 4 اكس مقسوم على اكس اس 2. كيبان ليا ممكن نعمل الفوق هنا باش نقدر نقدر نعمل بواحد اكس. اوكي، وكذلك حتى هنا نعمل غير الجزء هذا غير الداخلاني. هنا التعمير خاصني نتكونسونطر شي شويه. خلي اس 2 الفوقاني هذاك اس 2 ديال الجامع خليه، نعمل غير الداخل نعملو باكس. ممكن نعمل باكس هنا شنو تبقى ليا؟ اكس عامل اكس ناقص 2 او عملت غير الداخلاني. عاد عندي كلشي اس 2 هاهو كلشي اقوى صباح. متفقين؟ كذلك هذا الداخلاني ديالو باش نقدر نعمل باكس هنا. شنو تعطيني هنا؟ ندير قوس مضروب نقدر نعمل هنا باكس. اذا تبقى لي اكس عامل 5 اكس شاطط 5 اكس ناقص 4. فهمتوا شنو درت هنا؟ عملت الداخلاني كذلك عملت الداخلاني. هذا اس 2 هو اس 2 القضيه. اذا ايكال شنو نقدر ندير مازال؟ صبروا شويه. شنو نقدر ندير؟ هذاك اس 2 يدخل على الجميع. ملي كتكون عندي 5 في 4 الكل اس 2 هي 5 اس 2 مضروبه في 4 اس 2. اس 2 كيدخل على كلشي. اس 2 كيدخل على الاولاني وكيدخل على القوس تاعو. اذا شنو تولي عندي هنا؟ هاي اكس دخل على اس 2 اكس اس 2 و اكس ناقص 2 حتى هي اس 2. اس 2 دخل على هذوك اللي مضروبين بعضياتهم. شكون هو اللي مضروبين هنا؟ مضروبه اكس مضروبه فاش؟ في اكس ناقص 2. هاد الاولاني هاد الثاني غتدخل عليهم اس 2 بجوج عاد مضروب في اكس مضروب 5 اكس ناقص 4. ملي كيكون كلشي ما بيناتهم الضرب كلشي ضرب صافي بلا ما نبقى ندير ضرب صافي بلا ندير الاقواس ما نديرهمش كلشي مضروب ضرب صافي. اذا تقسم على اكس اس 2 نختزل اكس اس 2 مع اكس اس 2 حيت كاين الضرب كلشي ضرب. اكس اس 2 مع اكس اس 2 شنو تبقى لي؟ تبقى لي اكس هذا في هذا تبقى لنا والضرب تبادلي. اذا هي اكس اس 2 مع اكس اس 2 مشات تبقى لي هذاك نرتبوا الضرب تبادلي. نجيب اكس هي الاولانيه. اذا اكس عامل اكس ناقص 2 اس 2 عامل 5 اكس ناقص 4. اذا فوالا سي اف دو اكس. الوغ اف كاين دو اكس هذا مثلا نشطب كاين دو اكس اكس عامل اكس ناقص 2 اس 2 فوا 5 اكس ناقص
4. Très bien. دابا ممكن نحكم على الاشاره ديال اف ديال اكس مكتوبه بهذه الطريقه اكس ناقص 2 اس 2 اللي توجور بوزيتيف، اذا هذيك بوزيتيف مهنياني هذيك توجور بوزيتيف. اذا الاشاره ديال اف بريم دو اكس تتعلق باشاره من؟ باشاره اكس مضروبه في 5 اكس ناقص 4. اكس مضروب في 5 اكس ناقص 4 حيت كاين ما بيناتهم الضرب. اكس ناقص 2 اس 2 بوزيتيف. بقات لي نعرف الاشاره ديال من؟ اكس مضروب في 5 اكس ناقص 4. شنو نقولوا جمله بالعربيه؟ اشاره اف بريم دو اكس تتعلق باشاره اكس مضروبه في 5 اكس ناقص 4 لان اكس ناقص 2 اس 2 توجور بوزيتيف. اوكي سا مارش. اذا نتمنى تكونوا فهمتوا شي شويه. اذا هذه بالنسبه لا كيسيون الاولى كالكولي اف بريم دو اكس. اذا اف بريم دو اكس سي سا كيل كو سوا اكس ابارتيان ا ايطوال، داله غير معرفه في الصفر. الوغ سي بون. اوكي اذا نمسحوا شي شويه. شوفوا لا كيسيون 2. La question 2, calculer g' les x pour tout x supérieur à A2. نمسحوا هنا كذلك باش نقدروا نستمروا. نمسحوا كذلك هذه. إذا voilà f prime de x ça marche. إذا كنظن ندير ان اوتر فيديو باش ما يجيش هاد لا فيديو طويل نشوفوا فيه لا كيسيون 2.